اللهم يا من شفيت أيوب وكشفت الضر عن يعقوب، اشف كل مريض يتألم ولا يتكلم ولا يعلم بحاله إلا أنت. اللهم اسألك الشفاء لكل روح عجزت عن النوم بسبب المرض. ربي ارحم ثم هون ثم اشف كل نفس لا يعلم بوجعها إلا أنت. السلام عليكم، ازيكم؟ عاملين ايه؟ يا رب دايما تكونوا بخير. بصوا بقى، النهارده تاني يوم لينا في مكة. الممر اللي انتوا شايفينه دوت بتاع الحجاج والمعتمرين. على الشمال الباصات بتاعه المدينة، وعلى اليمين زي ما انتوا شايفين طريق العربيات، بس الطريق العكسي يعني. بيفضلوا بقى المعتمرين واخدينها مشي، لان المكان اللي انا فيه قريب من الحرم المكي، فبننزل نتمشاها العكس. طبعا لو مش قادرين وفكرتوا ان انتوا تاخدوا تاكسي، هيلف بيكوا لفة جامدة جدا جدا عشان خاطر يوديكوا عند باب الحرم. وانا ماشية بقى شفت الحمام، طبعا لقيت ناس بتبيع حب كده بريال ونص وبريالين، تأكليه يعني تحديف الاكل للحمام يتلم حواليه زي ما انتوا شايفين. اديت لهم شوية ومشيت قدام شوية، لقيت دخلت بقى ساحة الحرم. ما شاء الله لا قوة الا بالله، ربنا يا رب يكتبها لكل اللي محتاجها. لقيت برضو كمية حمام ما شاء الله، في كل مكان تمشوا تلاقوا حمام ما شاء الله. اديت لهم بقى ايه اخر شوية في الكيس بقى حدفته لهم. عايزة بس اقول لكم على نقطة مهمة جدا جدا. لو فكرتم يعني ان شاء الله باذن الله وتنويتوا العمرة، اول ما توصلوا الحرم احفظوا الابواب يا جماعة اللي انتوا داخلين منها، لان لو دخلتوا من باب وطلعتوا من باب تاني خالص، عايزة اقول لكم هيبقى تعب عليكم جامد جدا. لازم تكونوا حافظين الباب اللي انتوا دخلتوا منه قريب من المكان بتاعكم او الفندق اللي انتوا نازلين فيه، هو نفس الباب. بعد ما تخلصوا خالص وتلفوا الحرم وتعملوا العمرة بتاعتكم، نفس الباب تطلعوا منه. لو طلعتوا من باب تاني خالص، عايزة اقول لكم ساحة الحرم بسم الله ما شاء الله كبيرة جدا جدا، يعني تلف لفة جامدة جدا عليكم. لان الموضوع ده هو على فكرة تقريبا حصل لي، بس ايه ما كانش بعيد قوي يعني. فبعد كده انا حفظت الباب اللي انا داخله منه، وحفظت الاماكن جوه الحمد لله، وبقيت بطلع من نفس الباب. فاللهم لك الحمد. وبعد كان معايا كمان ناس، يعني كان معايا جروب ومعايا ناس وكده الحمد لله. بس برضو ايه يعني ما يمنعش ان انتوا تبقوا حافظين المكان اللي انتوا داخلين منه. الحمد لله العمرة عدت على خير، اللهم لك الحمد. اول يوم عملت العمرة بتاعتي وما فتحتش طبعا ولا كاميرا ولا صورت ولا اي حاجة. من وانا في مصر، من وانا في الطيارة نويت الاحرام على مكة على طول، عملت العمرة بتاعتي وقضيت اليوم كله في العمرة بتاعتي والصلاة والطواف والتسابيح. ونسيت الموبايل خالص تقريبا الا لما كنت بكلم اهلي. تاني يوم زي ما انتوا شايفين بدأت بقى افتح التليفون بتاعي عشان تبقى ذكريات حلوة جدا طبعا، ولان دي لحظات جميلة جدا. وعشان كان في ناس يعني مأمنني ومحلفني ان انا ادعي لهم من امام الحرم، من الحرم من امام الكعبة، وابعت لهم فيديو باساميهم. فطبعا دي امانة ربنا يحاسبني عليها. انا عملت كده فعلا. نزلت طبعا كان في عز الظهر. عايزه اقول لكم الجو هناك كان كويس جدا، كانت درجه الحراره حوالي 27 28، ما كانش حر ولا حاجه يعني، كان كويس. لفيت طبعا ورحت هنا وهنا ولفيت تقريبا يعني ايه الحرم كله، اللهم لك الحمد. لاني كنت عاوزه اعرف هنا ايه وهنا ايه وهنا ايه من زمان. انا اخر مره كنت في العمره كان مع بابايا الله يرحمه، كان من 20 سنه. فطبعا عايزة اقول لكم الامور اختلفت دلوقتي تماما، كل حاجة اختلفت وحصل توسعات في الحرم ما شاء الله. وعايزة اقول لكم اقسم بالله انهم بيتعاملوا مع المعتمرين معاملة خاصة، راحة ونظام وطيابة مفيش بعد كده وعايزة اقول لكم اهتمام لأقصى درجة ممكن تتخيلوها. ربنا يا رب يجعل البلد دي بلد امن وامان، ويصلح حالنا وحالكم جميعا يا رب، ويكرم شعبها لانه شعب طيب جدا جدا، من حكومة لشعب الكله. ربنا يعز السعودية واهلها يا رب، ويديها لكل اللي محتاجها يا رب. كل اللي نفسه يزور بيت ربنا، ربنا ينولها له يا رب ويديها له ان شاء الله باذن الله. صباح الخير على كل اخواتي وكل متابعيني. اول حاجة ربنا يا رب يوعدكم بزيارة بيته ويديها لكل محتاج يا رب، ربنا يديها لكل اللي محتاجها يا رب.
تاني حاجة من أمام بيت الله الحرام، أحب بس أقول لكم حاجة لله. أي حد يا جماعة، حد مزعله وحد مضايقه وحد جرحه وحد ظلمه، أما يجي هنا ما يدعيش على حد. تقفوا أمام الكعبة وتقولوا بس حسبنا الله ربي ونعم الوكيل. حسبنا الله ربي ونعم الوكيل قالها إبراهيم حين ألقي في النار، فقلنا يا نارا كوني بردا وسلاما على إبراهيم. الله سبحانه وتعالى عدل وحق، وما ربك بظلام للعبيد، ما بيظلمش حد، هيجازي كل إنسان على عمله. انتوا قولوا بس حسبنا الله ربي ونعم الوكيل، واتركوا الحكم لصاحب الحكم، لقاضي السماء، لربنا سبحانه وتعالى، وما تدعوش على حد. تقولوا بس حسبنا الله ربي ونعم الوكيل وحسبي الله على من ظلمنا. وربنا يا رب يهدينا جميعا ونبطل نظلم بعض ونبطل نزعل بعض، لأن الدنيا أصلا ملهاش أي لازمة وفي لحظة ممكن تنتهي. ربنا ينولها لكم يا رب، ويديها لكل اللي محتاجها يا رب، ويصلح حالنا وحالكم جميعا يا رب.